انجاز جديد في التاريخ المصري في مجال الاي سبورت. محمد لايت البطل المصري بيعملها للمرة التانية. المصري اللي بيلعب لفريق تويستد مايند للعبة كلاش رويال، صاحب الانجاز التاريخي بتحقيقه بطل العالم لعام 2022، ومن قبلها المركز الثاني لعام 2021. والسنة دي محمد لايت قدر يوصل لنهائي بطولة العالم عشان يلاعب رايلي اللاعب الكندي على المركز الاول. وفعلا محمد لايت بيفوز بنتيجة 2-0 على اللاعب الكندي رايلي ويكون بطل العالم للعبة كلاش رويال. ومحمد لايت بيرفع الكاس وبيكسب 200 ألف دولار عشان حقق المركز الأول لبطولة العالم للعبة كلاش رويال. وأحب أقولك إن محمد محقق أرباح تصل إلى $1,000,000، ودموع والدته ومدربه في المدرجات بتشرح كل حاجة. عشان كده ده إنجاز تاريخي مصري للاعب محمد لايت. ونكون هنا وصلنا لاخر الفيديو. لو عجبك الفيديو يا ريت تسيب لي لايك تحت والحركات الجميله بتاعتك دي. واوعى تنسى تكتب لي تحت في الكومنتات مين احسن واحد من صحابك بيلعب لعبه كلاش رويال.